أنا عبد الرحمن هم كنت سرقاس كنت رسوبي حفظ ولا مجموعة أغير طول تدرفاس تيجي لكنيس دراشي أو تدي طول حفظ ولا مجموعة هذا طول نمخك ساجد الله جوز فارغ شو ده چدا مسیدون کے دے داغی خدمت کی درخواست کم چراشی تلاوت کلام پاک ساجد الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا إلا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم.